بمتحبار نبرت وردال على قرارون ممحدارن حلاو هزبي نمرقاسي قالس نزلو سراوي تقراي نموعلو بعال تنساعي نحرد زوعلا انساتا بركيتومل منتا تقراين هزبان كل جزي عبا قالس نزلو سراوي تقراي دقفهم كمزت اناخرو زاقيد تغيرو نزلو دقف حيزوم زخدو وكلت نبرت تاوردا يزاربو احنا هنا قلنا مولنا احنا ولدو مفتهم دقنا خباب خوينا بزلو بزوتا زي تمال لهم نغاكنا مالك كل تزدلو مخانو بعلي جميرو مالتي از حلف 10 شعات برتاو قالسبون زين سغرروا زين دي وغو فصم وكيلن حزب حيلنا مسمر حيلنا توهلو لچرحو ينرو حزبون سراويتنان حزبنا زي يكون حيل يبلنان امونغو سراويتنا خوينا استوهلنا ينايدجن لوخ لفصمينا نتحجز تركبه أمرارها 14 شعته تقارلاي تلهم قسسو صلاة حزون حزبي بصلاحتا يصنتو بمهلاوم سراويت مسزب بمخان شرح صلاة نمكان أبا مكلاس على يبين حزبي أطميخا مصنات زل جنزل كسان إيكونوميا وقلولا وكفطر حبرتسبنا نفس قاين مكران كأطو ببقزيو سلطاتنا أوصو سلطاتنا غيروا هزو تقراي كم نطفأ أجندا هزو نبوتهم يمزلو كابل علي قرارو نوح تقعيسكم سراويتنا خنت أنا قديلكم ممساهم بشم عرم 10 شوعته 14 خفتي 59 تنتيل تقبلنا لنا محدارنا يخون حزبنا يخون كرتي هبلنا يغنيلنا خبدي جنة هلاو حزب تግራይ ንምርጋጽ ቃለስ ንዘሎ ሰራዊት ከም ነበርትን ምሕዳርን አድላይ ደገፋት ንምግባር ድልዋት ምዃኖም ዘረጋገጹ ድማ አማሓዳር ወረዳ ላዕላይ ቆራሮ አይተ ደሳለኝ ወልደትንሳኤ እዮም ህዝብ ትግራይ ከም ህዝቢ ኣብ ሓደጋ ወዲቑ ስለ ዘሎ ደጀንን ግንባርን ብምትእስሳር ህልውና ህዝብ ትግራይ ንምርጋጽ ዝካየድ ዘሎ ናይ ደጀንን ናይ ግንባርን ምትእስሳር እዩ ከም ህዝቢ ገጢምና ዘሎ ናይ ህልውና ሓደጋ ንምምካት ደጀኑን ኩሉ ዓይነት ገውሮ ዝግብኦ ነገር ከም ዝገብር በዚ አጋጣሚ ከረጋግጸልኩም ይደሊ ኣብ ዞዋ ሰሜን ምዕራብ ትግራይ ዝርከባ ወረዳታት ንሰራዊት ትግራይ ዝግበሩ ደገፋት ኣጠናኺረን ይቕጽላሉ ምህላወን ንምፍላጥ ተኻኢሉ